في الأعداء حتى سيفا من جهنم في الأعداء حتى سيفا من هذا هو العباس هذا هو العباس يغدو بالسقاء بارك الله هذا هو العباس يغدو بالسقاء الأعداء في الأعداء سيفا من جهنم في الأعداء حكام سيفا من جهنم هذا هو العباس يغدو بالسقاء أنت البدر إكبرنا الشمس إذا تعلو وتظهر أنت البدر إبقانا ونور أمي الشمس إذا تعلو وتظهر وذا فضرك إبقانا سناه كفجر من سواء الليل أسفار ايدك فوق حبيبي ولا تستعجل بارك الله أنت البدر إبقانا ونوار أم الشمس إذا تحلو وتظهر وَذَا فَضْرُكَ إِبْقَانَ سَنَاهُ كَالْفَجْرٍ مِنْ سَعْقِ اللَّيْلِ أَسْفَارًا ضِيَاءُ الْجَهْدِ الْحُرَاءِ فِيهَا سِمَاتٌ لِأَبِي شُبَّرَ تُحْصَى وذي عيناك بالهيبة قالت أنا العباس والوالد حيدار أنا العباس والوالد حيدار ضياء الجبهة النوراء فيها سمات لأبي شبر تحصى وذي عيناك بالهيبة قالت أنا العباس والوالد حيدار أنا العباس والوالد حيدار شبيه لحيدار صفات وجوهر وللحق شبل التأمين غضنفر
يمشي بلوم التامين غضب خاف السبحان يحيي فيك صوى صفات للقر تذكر خيور بطل حكم شجاع فأنت البأس والحوار مصدر فسبحان إلهي فيك صوى صفات لأهل الغر تذكر غيور بطل فهم شجاع فأنت البأس والحوار مصدر سقات لهم قصف تجلى وذا طبعه بات يثار فللعباس بالطف فراته وبالفردوس الكرار كوثر وبالفردوس الكرار كوثر رحيم صبور شجاع جسور بهذه سجايا كسامه الأمير رحيم صبور شجاع جسور بهذه سجايا كسامه الأمير أنت البدر طال ونوى أم الشمس تحلو وتقهر وذا ثغرك أدعى سناه كفجر من سواء الليل الأسهر الضياء جفت الحرائي فيها سماعة من الحجرة تحصر وفي عيناك بالهيبة قال أنا العباس والخالد حيدر أنا العباس والخالد حيدر أنا شبيه لحيدر صفاته وجوهر وللحق شبلون التامين غضب فار وللحق شبلون فسبحان إلهي فيك صور صفات لأبيك الغر تذكر خيور بطل شحم شجاع فأنت البأس والأثوار مصدر سقات لهم قصف تجلى وذا طبع مطبات يبثر فللعباس بالطف فرات وبالفردوس الكرار كوثر وبالفردوس رحيم صبور شجاع سجايا
يتخطون الويوف كشرت يا بها تمر تنصر الإسلام حبا وعلى شر العدا تنصر الإسلام حبا وعلى شر العدا كما كانت بطولاتهم لدى حيدر تقصر كبدر وأركم الخندق وأحزاب وخيبر وكانت تلك صولاتهم إلى الكرار تذكر إلى عباس واخر الباس آية النصر كما حيد قدنا نبراس رفع الراس وبصدي هذا يوحق لعباس واخر الباس آية النصر كما حيد ابن نبراس رفع الراس وبصفين ما يظهر باه الله باه إجلال والتكريم الآن وقربان قرين به أبيه وأبهما لديه سيفان ثواب سكين ذوى عزم عن الحق يدودا يتخطى كون الويوبا كشرت يا بها تمر تنصر الإسلام حبا وعلى شر العدا تبقي كما كانت علي بطولات لدى حيدر تقصى وكما الخندق وأحزاب وخيبر وكانت تلك صولات.